بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعلني من الذين تسبب لهم الخير. اللهم اجعل لي في رزقي بركة وسعادة. اللهم ارزقني سببا في كل خير. اللهم اجعل عملي موفقا ومباركا. اللهم أسألك أن تكون سببا لرزقي ونعمتي. اللهم اجعل قلبي طاهرا ومستقيما. اللهم أنت المسبب لكل خير فاجعلني منه. اللهم ارزقني سبب نعمتك. اللهم اجعل لي أداة لخيرك في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم أسألك أن تكون سببا في طمأنينة قلبي. اللهم اجعلني من المسببين للخير في حياتي. اللهم ارزقني فضلك ورحمتك. اللهم اجعل سببي لخير عائلتي وأهلي. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير الناس. اللهم اجعل رزقي كثيرا ومباركا. اللهم اجعلني أداة في يدك لخير كثير. اللهم ارزقني سبب طمأنينة وسعادة. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا لخير. اللهم أعني على أن أكون سببا لرزق حلال. اللهم اجعل قلبي وجسدي وعملي سببا في رضاك. اللهم ارزقني سبب نعمتك وبركتك. اللهم اجعلني من الذين تسبب لهم الطمأنينة. اللهم أسألك أن تكون أعمالي سببا في نعمتك. اللهم اجعلني سببا في فرح قلوب الناس. اللهم ارزقني في كل أمر رزقا واسعا. اللهم اجعل سببي في حل المشاكل والبلاء. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير أمتي. اللهم اجعل رزقي وفرا ومباركا. اللهم ارزقني سبب طمأنينة في قلبي. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا في رضاك. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير عائلتي. اللهم اجعل سببي في سعادة الناس ورزقهم. اللهم ارزقني في كل خير سببا ونعمة. اللهم اجعل لي سببا لفرح الناس ورزقهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير وطمأنينة. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني سببا لخير وبركة. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير كثير. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق الناس. اللهم اجعل رزقي وفرا وطيبا. اللهم ارزقني سببا في حل المشاكل والصعوبات. اللهم اجعل لي سببا في خير الدنيا والآخرة. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق وفضل. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا.
اللهم اجعل لي سببا لخير عائلتي وأهلي. اللهم أعني على أن أكون سببا في فرح الناس. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في كل أمر. اللهم ارزقني سببا في طمأنينة قلبي. اللهم اجعل لي في كل خير سببا ونعمة. اللهم أعني على أن أكون سببا في حل المشاكل. اللهم اجعل رزقي وفرا وطيبا. اللهم ارزقني سببا في رضاك ورحمتك. اللهم اجعل لي سببا في سعادة الناس ورزقهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في فرج الناس. اللهم اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم ارزقني سببا في خير الدنيا والآخرة. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير كثير. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق وفضل. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم ارزقني سببا لفرح القلوب. اللهم اجعل لي سببا في حل المصائب والصعوبات. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير ورزق. اللهم اجعل رزقي مباركا وواسعا. اللهم ارزقني سببا في طمأنينة وسعادة. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا في نعمتك. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق الطيب. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني سببا في خير وفضل. اللهم اجعل لي سببا لسعادة الناس وفرحهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في نعمتك. اللهم اجعل رزقي مباركا وواسعا. اللهم ارزقني سببا في حل المشاكل والصعوبات. اللهم اجعل لي سببا في خير العالمين. اللهم أعني على أن أكون سببا في طمأنينة القلوب. اللهم اجعل رزقي وفرا ومباركا. اللهم ارزقني سببا لفرج الناس. اللهم اجعل لي سببا في سعادة العائلة والأهل. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير كثير. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم ارزقني سببا في نعمتك ورحمتك. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير وفرج. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير العالمين. اللهم اجعل رزقي مباركا وطيبا. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. رب ارزقني طمأنينة وسعادة. رب أعني على صبري وشكرك. رب اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم اجعلني سببا في كل خير برحمتك أو أرحم الراحمين. اللهم اجعلني من الذين تسبب لهم الخير. اللهم اجعل لي في رزقي بركة وسعادة.
اللهم ارزقني سببا في كل خير. اللهم اجعل عملي موفقا ومباركا. اللهم أسألك أن تكون سببا لرزقي ونعمتي. اللهم اجعل قلبي طاهرا ومستقيما. اللهم أنت المسبب لكل خير فاجعلني منه. اللهم ارزقني سبب نعمتك. اللهم اجعل لي أداة لخيرك في الدنيا والآخرة. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم أسألك أن تكون سببا في طمأنينة قلبي. اللهم اجعلني من المسببين للخير في حياتي. اللهم ارزقني فضلك ورحمتك. اللهم اجعل سببي لخير عائلتي وأهلي. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير الناس. اللهم اجعل رزقي كثيرا ومباركا. اللهم اجعلني أداة في يدك لخير كثير. اللهم ارزقني سبب طمأنينة وسعادة. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا لخير. اللهم أعني على أن أكون سببا لرزق حلال. اللهم اجعل قلبي وجسدي وعملي سببا في رضاك. اللهم ارزقني سبب نعمتك وبركتك. اللهم اجعلني من الذين تسبب لهم الطمأنينة. اللهم أسألك أن تكون أعمالي سببا في نعمتك. اللهم اجعلني سببا في فرح قلوب الناس. اللهم ارزقني في كل أمر رزقا واسعا. اللهم اجعل سببي في حل المشاكل والبلاء. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير أمتي. اللهم اجعل رزقي وفرا ومباركا. اللهم ارزقني سبب طمأنينة في قلبي. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا في رضاك. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير عائلتي. اللهم اجعل سببي في سعادة الناس ورزقهم. اللهم ارزقني في كل خير سببا ونعمة. اللهم اجعل لي سببا لفرح الناس ورزقهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير وطمأنينة. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني سببا لخير وبركة. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير كثير. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق الناس. اللهم اجعل رزقي وفرا وطيبا. اللهم ارزقني سببا في حل المشاكل والصعوبات. اللهم اجعل لي سببا في خير الدنيا والآخرة. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق وفضل. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم اجعل لي سببا لخير عائلتي وأهلي. اللهم أعني على أن أكون سببا في فرح الناس.
اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في كل أمر. اللهم ارزقني سببا في طمأنينة قلبي. اللهم اجعل لي في كل خير سببا ونعمة. اللهم أعني على أن أكون سببا في حل المشاكل. اللهم اجعل رزقي وفرا وطيبا. اللهم ارزقني سببا في رضاك ورحمتك. اللهم اجعل لي سببا في سعادة الناس ورزقهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في فرج الناس. اللهم اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم ارزقني سببا في خير الدنيا والآخرة. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير كثير. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق وفضل. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم ارزقني سببا لفرح القلوب. اللهم اجعل لي سببا في حل المصائب والصعوبات. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير ورزق. اللهم اجعل رزقي مباركا وواسعا. اللهم ارزقني سببا في طمأنينة وسعادة. اللهم اجعل لي في كل أمر سببا في نعمتك. اللهم أعني على أن أكون سببا في رزق الطيب. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا في الدنيا والآخرة. اللهم ارزقني سببا في خير وفضل. اللهم اجعل لي سببا لسعادة الناس وفرحهم. اللهم أعني على أن أكون سببا في نعمتك. اللهم اجعل رزقي مباركا وواسعا. اللهم ارزقني سببا في حل المشاكل والصعوبات. اللهم اجعل لي سببا في خير العالمين. اللهم أعني على أن أكون سببا في طمأنينة القلوب. اللهم اجعل رزقي وفرا ومباركا. اللهم ارزقني سببا لفرج الناس. اللهم اجعل لي سببا في سعادة العائلة والأهل. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير كثير. اللهم اجعل رزقي واسعا ومباركا. اللهم ارزقني سببا في نعمتك ورحمتك. اللهم اجعل لي أداة في يدك لخير وفرج. اللهم أعني على أن أكون سببا في خير العالمين. اللهم اجعل رزقي مباركا وطيبا. رب اجعل قلبي مطمئنا بذكرك. رب ارزقني طمأنينة وسعادة. رب أعني على صبري وشكرك. رب اجعل رزقي طيبا ومباركا. اللهم اجعل لي سببا في كل خير برحمتك أو أرحم الراحمين.